بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل ويل لكل همزة لمزة همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله يحسب أن ماله أخلده أخلده كلا لينبذن كلا لينبذن في الحطمة في الحطمة وما أدراك وما أدراك ما الحطمة ما الحطمة نار الله نار الله الموقدة الموقدة التي تطلع التي تطلع على الأفئدة على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة مؤصدة في عمد ممددة في عمد ممددة بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون बेटे पहले लफ्ज़ों को समझो फिर बोलो सुम्मा को लंबा नहीं करना कल्ला को लंबा करना है सुम्मा कल्ला ثم كلا سوف تعلمون سوف تعلمون كلا لو تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين علم اليقين لترون الجحيم لترون الجحيم لترون الجحيم لترون الجحيم ثم لترونها ثم لترونها عين اليقين عين اليقين ثم لتسألن ثم لتسألن يومئذ عن النعيم يومئذ عن النعيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة القارعة ما القارعة وما أدراك وما أدراك
ما القارعة ما القارعة يوم يكون الناس يوم يكون الناس كالفراش المبثوث كالفراش المبثوث وتكون الجبال وتكون الجبال كالعهن المنفوش كالعهن المنفوش فأما من ثقلت فأما من ثقلت موازينه موازينه فهو في عيشة راضية فهو في عيشة راضية راضية وأما من خفت وأما من خفت موازينه موازينه فأمه هاوية فأمه هاوية وما أدراك وما أدراك ما هي ما هي نار حامية نار حامية بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فالمغيرات صبحا فأثرن به فأثرن به نقعا نقعا فوسطن به فوسطن به جمعا جمعا إن الإنسان إن الإنسان لربه لكنود لربه لكنود وإنه على ذلك وإنه على ذلك لشهيد لشهيد وإنه لحب الخير وإنه لحب الخير وإنه لحب الخير وإنه لحب الخير لشديد لشديد أفلا يعلم إذا بعثر إذا بعثر ما في القبور ما في القبور وحصل ما في الصدور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير يومئذ لخبير